Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire une nouvelle leçon, langue et communication. Donner des recommandations, page 49 et page 50. On va commencer. Langue et communication. Donner des recommandations. شنو هي donner des recommandations بمعنى خصنا نعطيو إرشادات أو لا نصائح. Mettons notre consommation en régime. عندنا mettons notre consommation. شنو هي la consommation? La consommation هو الاستهلاك. mettons notre consommation بمعنى نوضعو الكونسوماسيون ديالنا ولا الاستهلاك ديالنا en régime. Qu'est-ce que ça veut dire régime بمعنى واحد الحميه، ولكن ما غاديش ندير له حميه باش يضعف، ولكن ندير واحد الحميه اللي هي واحد النظام ديال الاستهلاك يكون مضبوط. نوضع واحد الاستهلاك نتاعنا يكون منظم ومقنن، يعني mettons notre consommation au régime. وهذا واحد الاستهلاك اللي يكون عنده واحد النظام. ف mettons notre consommation au régime غنقدروا نعتبروه كذلك سلوغان، بمعنى واحد الشعار خصنا اننا نوضعوا الاستهلاك ديالنا، نوضعوا ليه واحد النظام. فعندنا هنايا كونسوماسيون ريسبونسابل، بمعنى استهلاك اللي هو خصو يكون مسؤول، استهلاك مسؤول، يعني نكونوا مسؤولين على داك الاستهلاك ديالنا بانضباط وكذلك بنظام. فهذه بالنسبه للكونسوماسيون ريسبونسابل، استهلاك مسؤول. فعندنا هنا لا كونسوماسيون دو ماس. كاسكو سا فو دير لا كونسوماسيون دو ماس؟ هو الاستهلاك بكثره. الاستهلاك بكثره عنده واحد النتائج اللي هما épuise les ressources naturelles. Qu'est-ce que ça veut dire épuise les ressources naturelles؟ انه تيستنزف لنا الموارد الطبيعيه، يعني تيستهلكها وتيستنزفها. بولولير تيلوث لينا الهواء. بولي لي سول يعني حتى التربه كذلك تيلوثها. الماء والبحار كذلك تتلوث، اي لي ريفيير والانهار كذلك. فتتكون عندنا لا بوليسيون ديال الهواء والتربه والبحار ولي ريفيير، يعني ناتجه عن ماذا؟ ناتجه عن هذاك الاستهلاك اللي بكثره، يعني لا كونسوماسيون دو ماس. ملي تكون عندنا الاستهلاكات بكثره فتيكون عندنا لي ديشي، وهذوك لي ديشي الا جينا غير نحرقوهم فتعطونا لا بوليسيون اللي هي التلوث. تيكون عندنا تلوث اللي تيكون تيتعلق بالهواء، تلوث اللي في التربه، والتلوث اللي بالمياه، وكذلك التلوث ديال الانهار. contribue au réchauffement climatique. Qu'est-ce que ça veut dire هاد الجمله هذه؟ وهو اننا خاصنا نساهموا في هاد الكونسوماسيون دو ماس كذلك تساهم لنا ولا تسهم كذلك في ارتفاع درجه الحراره ديال المناخ. ريشوفمون كليماتيك تساهم لنا في هذوك التغيرات ديال المناخ اللي تسهم عليهم في ارتفاع درجه الحراره. يعني هاد الكونسوماسيون دو ماس فرا عندها واحد العواقب. هاد العواقب على اش تكون؟ تستنزف لينا الموارد الطبيعيه، تتاثر لينا على بزاف ديال المسائل اللي من بينهم الهواء، التربه، البحار وكذلك الانهار. كاين كذلك المشكل الاخر اللي تتاثر به كذلك انها تسهم فاش في ارتفاع درجه الحراره ديال المناخ. ديتريبيو لا بيوديفرسيتي، وكذلك تساهم في هدم التنوع الطبيعي. كذلك من بين يعني النتائج ديالها هاد لا كونسوماسيون دو ماس عندها نتائج اللي تتاثر كذلك في هدم التنوع الطبيعي. فغادي نشوفوا كذلك tous les étapes de la vie des produits de consommation، يعني جميع مراحل حياة المنتوجات ديال الاستهلاك. المنتوجات courant ont un impact sur l'environnement et la santé، يعني جميع مراحل حياة المنتوجات الاستهلاك الجارية أو المتداولة بيناتنا هكا لها تأثير أو لهم تأثير على البيئة وعلى الصحة. غادي نعاودو هاد لابارتي tous les étapes، جميع المراحل دو لا في ديال الحياة دي برودوي. هاد لي برودوي هما المنتوجات دو كونسوماسيون اللي تنكونسوميهم، يعني اللي تنستهلكوهم. كورون بمعنى
جارية الاستهلاك ولا اللي هي جارية، يعني on a impact sur les environnements et la santé. impact يعني عندهم واحد التأثير على كذلك البيئة والصحة، البيئة ديالنا والصحة ديالنا. L'extraction des matières premières, leur fabrication, leur transport, leur distribution, leur consommation et leur destruction lorsqu'il devient déchet. ما معنى هذا؟ وهو أن l'extraction de matières premières، وهو أن استخلاص المواد الأولية، leur fabrication، الصناعة ديال هاد المواد الأولية، leur transport، النقل ديالها، leur distribution يعني التوزيع ديالها كذلك، leur consommation et leur destruction lorsqu'il devient déchet، وكذلك التوزيع ديالها، الاستهلاك ديالها، الكونسوماسيون ديالها، والهدم ديستركسيون وهو الهدم، يعني تنمشيو اما تنحرقوها ولا تنديروها في اعماق ديال الارض وداكشي ولا تنهدموها، فإلى ان تصبح داشي الزبال اعزكم الله. فهاد المراحل هادو كلهم يعني من هنا قلنا جميع مراحل tous les étapes de la vie de produits de consommation، قلنا جميع مراحل الحياة المنتوجات الاستهلاك الجارية courant en impact sur l'environnement et la santé، لها تأثير على البيئة وعلى الصحة. كيف ذلك؟ على هاد النقط هادو عندها تأثير مني تتبدا الاستخلاص ديال المواد الأولية، مني تتمشي للتصنيع، كذلك مني تتمشي يعني النقل الترونسبور، مني تتحول كذلك من الاستهلاك إلى الهدم إلى أن تصبح ديشي. فهناك تأثير يعني في هاد لابارتي هادي جميع المراحل ديال منتوجات الاستهلاك الجارية المتداولة لها تأثير على على l'environnement وعلى البيئة وعلى الصحة. كيف ذلك؟ هادو هما التوضيحات. l'extraction des matières premières، استخلاص المواد الأولية، leur fabrication بمعنى التصنيع ديالها، leur transport النقل ديالها، leur consommation الاستهلاك ديالها، et leur destruction يعني كذلك distribution يعني التوزيع، consommation استهلاك، destruction الهدم، lorsqu'il devient déchet des déchets يعني إلى أن تصبح déchet، تصبح الزبال أعزكم الله. فهناك كذلك هنا كاين واحد التأثير ديال هذه المراحل ديال منتوجات الاستهلاك الجارية، لها تأثيرات قلنا على consommons moins et mieux. Qu'est-ce que ça veut dire consommons moins et mieux؟ يعني لنستهلك أقل ونستهلك أحسن، لنستهلك أقل إي أحسن، إي وكذلك أحسن. فهنا المطلوب الإشارة أن الاستهلاك ديالنا خصو يكون قليل، ولكن يكون هكا أحسن، يكون ماشي بالكثرة وبالضياع، يعني أي حاجة تكون مدروسة مقوننة ماشي غير هكاك. consommons moins et mieux لنستهلك أقل وأحسن. privilégions les produits écologiques et naturels، نفضلوا، المطلوب منا أننا نفضلوا المواد ولا المنتوجات الطبيعية، كذلك تكون إيكولوجيك، تكون صديقة للبيئة، تكون يعني تكون ما فيهاش الأدوية. فهذا هو المطلوب هنا. عندنا هذه النقطة privilégions les produits écologiques et naturels، أننا مطلوب منا هنايا في هذه الكونسوماسيون موان اي ميو، تكون قليلة وأحسن. كيفاش؟ يعني بأننا نفضلوا المواد والمنتجات تكون طبيعية بيو، تكون كذلك صديقة للبيئة. redécouvrons les fruits et légumes de saison et locaux، بمعنى نعاودوا أننا نكتشفوا الفواكه والخضر ديال الموسم وكذلك تكون محلية. كيف ذلك؟ لا بلوبار ولا دابا تيمشي نشريو هادشي ديال السلع الاجنبيه، نتقداو من مرجان، نتقداو من غير يعني من السوق ديالنا، نمشيو نقدروا نبدلوا كاع المدينه. كاين اللي تيسكن في هذه المنطقه يمشي لمنطقه اخرى باش يتقدى. فلا تيقول لك غاديكوفرون لي فروي اي ليغوم، الخضر والفواكه دو سيزون يعني تكون يعني موسميه في ذاك الموسم، اي لوكو في نفس المحل يعني في نفس المنطقه. سي با لابان ان ديبلاسمون نزيدوا لي شارج ديال ديبلاسمون ولا هكا. فكل منطقه تستهلك من الموارد ديالها
طبيعيه، داكشي ديال المنطقه ديالها من خيرات البلاد. هادشي اللي بغاو يقولوا هنايا. choisissons les produits bio et de commerce équitable. choisissons les produits bio et de commerce équitable. كيف ذلك؟ يعني نختاروا المنتوجات اللي هي طبيعيه ويعني وتكون فيها تجاره منصفه. كيف ذلك؟ يعني اننا من تنجيو بحال غير منطقه تتبيع المنطقه حنا في المغرب يمكن ناس تبيع الفاس الخضر وهكا، تكون هذيك يعني تكون الكوميرس ايكيتابل، يعني هذيك التجاره تكون بيناتهم منصفه لا ضرر ولا ضرار. يعني هذه تعطيها من الخيرات ديال هذه المنطقه، وحتى هذه المنطقه تعطيها. كل منطقه باش معروفه عندنا، كاين اللي معروفه بالتمور، اللي معروفه بالفواكه، اللي معروفه داكشي سيزونية. فكل منطقة عندها شي خيرات انهم يتم هذاك التبادل ولا التجارة بيناتهم، وتكون تجارة منصفة ما فيهاش الضرر لبعضيتهم، ماشي واحد يستافد وواحد ما يستافدش. فهذه هي choisissons les produits bio et du commerce équitable. نختاروا المنتوجات اللي هي طبيعية وتكون تجارة كذلك منصفة، تجارة منصفة. achetons des produits avec des emballages recyclables. نشريو المنتوجات مع التعليب، تكون معلبة ولا هكا نقولوا دي زومبالاج اللي قابل لإعادة التدوير، ماشي تكون يعني سميتو اللي هي امبالاج ديال اللي نستعملوها واحد المره. بالعكس انه ممكن نستعملوها مره، جوج، حتى لثلاثه، يعني اون لون تيرم. فهذه هي علاش عندنا ريسيكلابل، يعني يكون عندنا فيها اعاده تدوير، اعاده الاستعمال. هذا هو اننا نشريو الحويجات اللي ممكن اننا نقدروا نستافدوا بهم من بعد. شي حويجه بحال شرينا غير واحد لومبالاج، خدينا فيه واحد التقديه نقدروا نخليوه في الدار نستعملوه فيه، شي حاجه اللي هكا ما غاديش نرميوه، باش ما غاديش نديرو دي ديشي، ولكن غادي نحتفظوا به وغنخدموا به. يعني غيكون عنده واحد الدور عندنا في لاكويزين، يكون عنده كذلك من بعد ما استعملناه وكلينا داكشي اللي فيه استعملناه في حويجات اخرين. داكوغ، غادي نشوفوا كذلك réduisons notre consommation d'énergie. Qu'est-ce que ça veut dire? أننا نقصوا من استهلاك. réduisons بمعنى نقصوا notre consommation d'énergie، نقصوا من استهلاك الماء ونقصوا كذلك من استهلاك ديال الطاقة. optons pour des déplacements plus propres. شنو بغاو يعنيو لينا بهاد الكلمة ديال optons pour des déplacements plus propres؟ فالمعنى ديالها هو اننا خصنا نقوم بتنقلات تكون هادفه. فماشي يعني الا كنا في حاجه اننا نستعمل السياره نستعملوها، في حاله ما كانت يعني هذيك البلاصه اللي غادي نمشيو لها قريبه ممكن اننا نستعملوا الدراجه ولا نمشيو ابيي. يعني هذه علاش قالوا réduisons la optons pour des déplacements plus propres، يعني هادوك اللي التنقلات ديالنا ما يكونوش غير هباء، ما يكونوش يعني فيهم الضياع ديال هذاك الغازوال، هذاك ليسونس ولا هكا في التنقلات ديالنا. فالتنقلات ديالنا تكون بمعنى محسوبه، تكون هادفه، عندنا فيها كل حاجه تكون مضبوطه. arrêtons de jeter donnons réparons réutilisons. يعني arrêtons de jeter يعني نتوقفوا على اننا نرميو بمعنى شنو نرميو دي ديشي. فمثلا تنكون شي واحد اللي غادي في السياره تيرمي شي حاجه هكا، شي حاجه دبيمو، شي حاجه ديال الماكله هكا، فتيقول لك arrêtons de jeter، يعني ما نبقاوش غير نرميو، ما نبقاوش غير دونون، يعني عطيو، يعني حاولوا انكم تعطيو. شنو غادي نعطيو؟ ولكن تيقول لك عطيو للبلاد، يعني حاولوا انكم عوض arrêtons de jeter، عوض ترمي هز هذاك لا بوبيل، هذيك يعني هذوك الازبال دي ديشي رميهم في لا بوبيل، سي با لا بين انك ترميهم. فدونو يعني نعطيو من جات من العطاء، نديروا الحاجه اللي هي مزيانه وهذه في البلاد. غيبارون نصلحوا اللي كاينه شي حاجه يعني فيها ما يتصلح، نصلحوا، نقوموا بالاصلاح. كيف ذلك؟ يعني غير لا بوبيل الا كانت مرميه هكا مقلوبه اننا نوقفوها، مرميه شي حاجه في الارض نهزوها نرميوها في لا بوبيل. فهذه هو الاصلاح،
يعني الاصلاح تيبدا مني ومنك ومنها ومن هكا، يعني تنبداو وحده بوحده بوحده بوحده، فراه غادي يكون الاصلاح جماعي، كل واحد يبدا من نفسه، فهكا تيبدا الاصلاح. غي ريوتيليزون يعني نعاودو نستعملوا الحويجات، كذلك تيأكدوا على هاد ريوتيليزون، نعاودو نستعملوا الحويجات اللي مرات متعدده هكا، تنحيدو وتنيفيتيو بزاف هادشي ديال لي ديجي. كونسومون دو مانيير بلو ريسبونسابل، نستهلكو بطريقه جد مسؤوله، اكثر مسؤوليه. كونسومون دو مانيير بلو ريسبونسابل يعني نستهلكو بطريقه اكثر مسؤوليه، ما نكونوش نستهلكو غير هكاك، ولكن نكونوا مسؤولين، جد مسؤولين على هادوك التصرفات ديالنا ولا على هذاك الاستهلاك ديالنا. فهاد كونسومون دو مانيير بلو ريسبونسابل وهي اننا نستهلكو بطريقه اكثر مسؤوليه. J'observe et je comprends. ألاحظ وأفهم. J'observe l'affiche ci-dessous et je complète le tableau suivant. ألاحظ الأفيش أعلاه وأكمل الجدول التالي. Partie du support بمعنى مكون ديال هذا الدعامة على الأفيش اللي تنتكلمو. كذلك عندنا les éléments correspondants هما العناصر المقابلة لهاد لي فراز هادو. عندنا تام دو لافيش بمعنى الموضوع ديال الافيش. اكت دو بارول الفعل اللفظي ديالو. فراز كي ليكسبريم الجمل المعبره على هذا الفعل اللفظي. فورم دي فراز صياغه ديال هاد الجمل. مويان لينغويستيك يوتيليزي الادوات اللغويه المستعمله. بروبوزيسيون دوطخ مويان يعني اقتراحات ديال دوطخ مويان يعني اقتراحات اخرى. فعندنا هاد لي بارتي هادي تيم دو لافيش. بالنسبه للتيم دو لافيش اللي هو كيف ما قلت لكم الموضوع ديال هاد لافيش عندنا هو كونسوماسيون ريسبونسابل. كونسوماسيون ريسبونسابل اللي قلت لكم هي استهلاك يكون مسؤول، استهلاك مسؤول، هذا هو تيم دو لافيش. اكت دو بارول. اكت دو بارول عندنا دوني دي ريكومونداسيون، نعطيو ارشادات ولا نعطيو نصائح. فهادو هما يعني لاكت دو بارول. فغادي نمروا لي فراز كي ليكسبريم يعني الجمل اللي تتثبتو، الجمل المعبره على هذا الفعل اللفظي. اول شيء عندنا ميتون نوتر كونسوماسيون او ريجيم بمعنى نوضعوا الاستهلاك ديالنا في واحد النظام. كذلك عندنا كونسومون موا اي ميو نستهلكوا أقل وأحسن. consommons moins et mieux. privilégions les produits écologiques et naturels. نحسن الاستعمال ديال لي برودوي ايكولوجيك اللي يكونوا ايكو بمعنى طبيعيين ومصاحبين للبيئة، ويكونوا ناتوريل يعني يكونوا ناتورال طبيعيين وأصليين. كذلك عندنا redécouvrons les fruits et légumes de saison et locaux بمعنى نعاودو نكتشفوا الفواكه والخضر ديالنا الموسميه وتكون كذلك محليه. من بين لي فراز اللي عندنا كذلك عندنا choisissons les produits bio et du commerce équitable بمعنى اننا نختاروا لي برودوي المنتوجات اللي هي تكون اصليه وعندها يعني التجاره ديالها تكون منصفه، التجاره ديالها تكون منصفه. كذلك عندنا achetons des produits avec des emballages recyclables نشريو كذلك منتوجات تكون ممكن اننا نعاودوا فيها التدوير. réduisons notre consommation d'eau d'énergie يعني نحاولوا على سميتو على consommation الاستهلاك ديال الماء وكذلك ديال الطاقه. optons pour des déplacements plus propres. كذلك عندنا هذه النقطه يعني التنقلات ديالنا تكون هادفه، ما تكونش يعني غير تنقلات اللي هي يعني محتاجينش احنا باش نديبلاصاو بالسياره ونديبلاصاو بها، ما محتاجينش اننا نغسلوا الغازوال ونديروا كذلك نستعملوه كذلك فيها غير تلوث البيئه. فيعني هذاك التنقلات ديالنا يكونوا بدقه وكذلك يكونوا اللي هما هادفين، ماشي تنقلات اللي هي غير هكاك.
arrêtons de jeter, donnons, réparons, réutilisons. ماذا نعني بهذه الجمل؟ شرحتهم وسنعاود كذلك سنشرحهم. فهادو كلهم دي فراز كي ليكسبريم هذيك لاكس دو بارول، كلهم تيدخلوا في هاد ليكسبرسيون دو لاكس دو بارول. يعني مثلا عندنا اريتون دو جوتي، يعني نوقفوا من الرمي، رمي ديال ديال ديشي. دونون، دونون شنو غادي نعطيو؟ دونون يعني نعطيو، بمعنى نعطيو للبلاد ديالنا هذوك لي ديشي اللي غادي نرميهم، بالعكس نجمعهم نرميهم في لابوبيل. بركاسه مليوحه نهزوها نوقفوها. فغيبارون نصلحوا شي حاجه اللي هي مكسره نحاولوا نصلحوها في البلاد، شي حاجه اللي هي خاسره نعاودوا نقادوها. فعندنا اريتون دو جوتي، دونون، غيبارون، ريوتيليزون، يعني نعاودوا الاستهلاك والاستعمال ديال الحويجات اللي ممكن اننا نعاودوا نوظفوهم. فكذلك عندنا آخر نقطة وهي consommons de manière plus responsable، أننا نستهلكوا بطريقة تكون جد مسؤولة، هادو جميعهم دي فراز كي ليكسبريم هذاك لاكس دو بارول. لي فورم دو سي فراز يعني صياغة ديال هاد الجمل. فعندنا لي فراز امبيراتيف و افيرماتيف. لي فراز امبيراتيف كذلك لي فراز افيرماتيف اللي غادي نحطوهم في هاد الخانه. مويان لينغويستيك يوتيليزي يعني الادوات اللغويه المستعمله. فعندنا دي فيرب الامبيراتيف اللي عندنا كذلك غادي ننزلوهم كاملين. هاد لي فيرب اللي عندنا اول فيرب هو mettons notre consommation au régime. عندنا mettons consommons، نديرو هنايا mettons consommons. وكذلك privilégions، redécouvrons، choisissons، achetons، réduisons، optons، arrêtons، donnons، réparons، كذلك consommons. فهادو كلهم دي فيرب اللي تيدخلوا لينا دي فيرب الامبيراتيف يعني فعل امريه، كلهم تيدخلوا لنا في هاد الخانه ديال لي مويان لينغويستيك يوتيليزي. غادي نمروا كذلك لي بروبوزيسيون دوطخ مويان. هاد لا بروبوزيسيون دوطخ مويان فغادي ناخذوها كذلك غير من جو روتيان ريكوموندي كيفاش بمانيير اخرى، يعني الارشادات بطريقه اخرى. عندنا devoir pouvoir plus infinitif، كذلك si j'étais toi à ta place plus conditionnel. Les verbes impersonnels مثل falloir ou valoir. فهادو كلهم ممكن أننا نديرو بهم الإرشاد، هذا هو الجدول ديالنا مكتوب partie du support élément correspondant thème de la fiche consommation responsable axe de parole donner des recommandations phrase qu'elle exprime mettons notre consommation au régime consommons moins et mieux استهلاك أقل وأحسن privilégions les produits écologiques et naturels يعني نختاروا لي برودوي اللي هما ايكولوجيك وكذلك يكونوا اصليين ناتوريل. redécouvrons les fruits et légumes de saison et locaux نختاروا الفواكه والخضر اللي هي موسميه وكذلك يعني محليه. choisissons les produits bio et du commerce équitable نختاروا كذلك منتوجات اللي هي بيو أصلية وناتوريل وكذلك تكون هذيك التجارات ديالها تكون منصفة équitable منصفة. achetons des produits avec des emballages recyclables نشريو منتوجات يعني اللي هي معلبة ونعاودوا فيها تكون لأنها تكون تعاود لنا في التدوير نستعملوها مرات عديدة. réduisons notre consommation d'eau et d'énergie يعني نقصوا من الاستهلاك ديال المياه والطاقة. optons pour des placements plus propres يعني يكونوا التنقلات ديالنا هادفين وبتدقيق. arrêtons de jeter donnons réparons réutilisons يعني نوقفوا على أننا تنرميو. ندونو يعني نعطيو كذلك غيبارون نصلحو réutilisons يعني نعاودو الاستعمال. consommons de manière plus responsable نستهلكو بطريقة أكثر
ريسبونسابل يعني اكثر مسؤوليه اكثر مسؤوليه. هادو كلهم هاد لي فراز هادو تيدخلنا في لي فراز كي ليكسبريم فراز كي ليكسبريم. اذا غادي نمروا لي فورم دو سي فراز. جول هاد لي فراز هادو دي فراز امبيراتيف اللي هما جمل امريه افيرماتيف، كذلك جمل اللي تعطينا دي انفورماسيون افيرماتيف. مويان لينغويستيك دي فيرب à l'infinitif. Les moyens linguistiques utilisés عندنا les moyens linguistiques utilisés عندنا des verbes à l'impératif يعني الأفعال الأمرية اللي هما mettons, privilégiant, consommant, redécouvrant, choisissant, achetant, réduisant, optant pour, arrêtant de, donnant, réparant, réutilisant, consommant. هادو كلهم أفعال أمرية. ديجا شرحتهم وعاود شرحتهم. إذا غادي نمروا باش نشوفوا بروبوزيسيون دو ترو مويان. عندنا ريكوموندي يعني الإرشاد ولا النصح. شنو تنستعملوا فيه؟ لو فيرب ديفوار أو بيان بوفوار بلوس انفينيتيف بلوس واحد الفعل الانفينيتيف اللي ما تيكونش مصرف، ما تيتصرفش يعني ما مصرفش. جيتي توا ا تا بلاس بلوس كونديسيونيل. تنكتبوا هاد الجمله هذه سي جيتي توا او بيان ا تا بلاس في المكان ديالك الا كنت انت ولا كنت في المكان ديالك زائد واحد الفيرب او كونديسيونيل بريزون كونديسيونيل. لي فيرب امبيرسونيل فالوار او بيان فالوار. فكذلك هادو افعال اللي ممكن تنستعملوهم في الارشاد والنصح. اذا كان هذا هو الجدول ديالنا ملأناه يعني كاملا. غادي نمروا نشوفوا الاسئله المواليه. Je retiens. La recommandation peut exprimer des manières suivantes. يعني ممكن التعبير على التوصية أو الإرشاد أو النصح بالطرق التالية. لامبيراتيف يعني هما الأفعال الأمرية، الصيغ ديال الأمر. كذلك عندنا devoir pouvoir plus infinitif وجب ولا أمكن مع فعل غير مصرف. Si j'étais toi à ta place plus conditionnel يعني لو كنت في مكانك بليس واحد صيغه ديال الشرط. وعندنا كذلك لي فيرب امبيرسونيل فالوار الافعال المبهمه لا شخصيه لا ضميريه يعني لازمه مثل لازمه وجب انبغى اكسترا الى اخره. Je m'exerce أتمرن. Je donne des recommandations à أعطي نصح أو إرشاد لي. Petit a, une élève qui veut exprimer correctement en français. الواحد الطفل اللي تيبغي يعبر يعني correctement يعني كل شيء صحيح بالفرنسية. شنو غادي نعطيه كنصح ولا كإرشاد؟ فغادي نقول له tu dois apprendre les principaux mots de vocabulaire et les règles de base de grammaire et encore de conjugaison. فبالنسبة لهاد الولد هذا فغادي نعطيو هاد الجمله tu dois apprendre les principaux mots de vocabulaire et les règles de base de grammaire. غادي نمرو la deuxième phrase. Un touriste qui ne sait quel monument historique visiter dans ma ville. يعني واحد الأجنبي اللي ما عرفش اشنا هما لي مونيمون هيستوريك اللي بغى يزورهم في المنطقه ديالي يعني المآثر التاريخيه اللي عندنا في المنطقه عارفين غادي يمشي. فنقول له انا كبروبوزيسيون ولا كنصح ولا كارشاد ولا هذا ولا كغادي ندلو غنقول له je vous recommande la كتبيه elle vous plaira. je vous recommande la كتبيه elle vous plaira. كذلك غنشوفوا petit c un sportif amateur qui veut améliorer ses performances يعني واحد رياضي اللي بغى يزيد يتقدم في هذوك التدربات ديالو. كذلك غنقول له il faut que vous entraîner régulièrement خصك تبقى تدرب يعني بانتظام. بالنسبه لهاد لي ريبونس فغادي نشوفوهم مكتوبه. je donne des recommandations. Tita, tu dois apprendre les principaux mots de vocabulaire et les règles de base de grammaire. ممكن أننا نزيدو كذلك en plus de conjugaison.
ونكتفيو بهذه الجملة هذه. Tu dois apprendre les principaux mots de vocabulaire et les règles de base de grammaire. عندنا petite B. Je vous recommande la Koutoubia. Elle vous plaira. Je vous recommande la Koutoubia. Elle vous plaira. Petite C. Il faut que vous entraînez régulièrement. خصك تدرب يعني بتواصل ولا كذلك يعني يكون التدرب ديالك منتظم. Il faut que vous entraînez régulièrement. B. Fait parler les personnes qui donnent des recommandations dans les situations suivantes. Petit A. Un pharmacien est une personne qui prend des médicaments sans ordonnance. يعني الواحد الشخص اللي تياخد الأدوية بلا ordonnance. شنو ممكن أننا نقولوا ليه كنصيحة ولا إرشاد ولا يعني شنو غادي نقولوا له؟ فنقولوا éviter de prendre des médicaments sans ordonnance tout simplement. éviter يعني توقف ولا éviter فخصك تجنب أنك تاخد الأدوية بدون يعني وصفة ديال الطبيب. إذا غادي نمروا نعاودوا نكرروا هذه الجملة éviter de prendre des médicaments sans ordonnance. نشوفوا petite B. Un professeur a un élève pour qu'il passe bien le contrôle continu. فبالنسبة لهذه الجملة هذه واحد الأستاذ لواحد التلميذ باش يدوز هذاك التلميذ الكنترول مستمر. فغيقول له fais tes devoirs, révise et apprends tes leçons. يعني دير الواجبات ديالك révise دير المراجعة et apprends tes leçons وخذ الدروس ديالك. فغادي يمشيو un père à son fils qui part en voyage. واحد الأب الابن ديالو اللي باغي يمشي يسافر. شنو ممكن يقول ليه؟ Emporte avec toi des vêtements de natation. Il fait très chaud à Agadir. يعني يقول لي جيب معاك الحويجات ديال السباحة راه كاين بزاف ديال الحرارة في أكادير. هذه ما هي إلا جملة يعني من بين الجمل اللي ممكن أنكم تقترحوهم. فممكن أنكم تقولوا جمل آخرين. فغادي نشوفوا un pédiatre a une jeune mère qui vient de donner naissance à un bébé. يعني واحد البيدياتر طبيب ديال الأطفال مع واحد الأم اللي جات باش تاخد يعني mère qui vient de donner naissance à un bébé. فهو غيعطيها نصيحة لهذاك الولد اللي هو عاد جديد والده. Alimentez-vous correctement et prenez soin à votre bébé. يعني alimentez-vous correctement. فتيقول لها خصك تعطي له التغذية تكون correctement صحيحة. Et prenez soin à votre bébé. ودي البال للطفل ديالك. Petite E. Un agent de police a un conducteur qui roule très vite. يعني واحد رجل الشرطة مع واحد سائق اللي تيسوق بسرعة. فشنو ممكن يقول له؟ vous devez rouler moins vite la vitesse en ville limitée. يعني خصك تسوق بأقل من هاد السرعة لحقاش السرعة وسط المدينة محدودة. إذا يعني يقول له vous devez rouler moins vite. La vitesse en ville est limitée. La vitesse en ville est limitée. فغادي نمروا باش نشوفوا الأجوبة مكتوبة. Fais parler les personnes qui donnent des recommandations dans la situation suivante. Petit A. Éviter de prendre des médicaments sans ordonnance. يعني نوقفوا ولا نتجنبوا أننا ناخذوا الأدوية من دون وصفة ديال الطبيب. Petite B. Fais tes devoirs, révise et apprends tes leçons. يعني دير الواجبات ديالك راجع وخذ الدروس ديالك. Emporte avec toi des vêtements de natation. Il fait très chaud à Agadir. Petite D. Alimentez-vous correctement et prenez soin de votre bébé. E. Vous deviez rouler moins vite. La vitesse en ville est limitée. Vous deviez rouler moins vite. La vitesse en ville est limitée. C'est à partir des situations suivantes. Je formule des phrases pour exprimer une recommandation. يعني à partir من هاد les situations اللي عندنا فخصنا أننا نكونوا جمل
اللي تكسبريمي لينا اللي تعطينا لا اون ريكومونداسيون. فبالنسبه لهاد لي فراز اللي عندنا à faire des exercices de sport pour rester en bonne santé. شكون اللي قالها؟ قالها واحد بروفيسور دو سبور ا سي زيليف، واحد الاستاذ ديال الرياضه للتلاميذ ديالو. اذا باش نقولوا حنايا هاد سميتو هاد لي فراز اون ريكومونداسيون، هاد لي زيكسبرسيون اون ريكومونداسيون، فقط غنكتفيو باننا غادي نقولوا هاد لا فراز حتى لسونتي، يعني من فيغ حتى لسونتي، وغادي نيفيتيو هادشي اللي اونتر بارونتيز. faire des exercices de sport pour rester en bonne santé. Faire des exercices de sport pour rester en bonne santé. يعني B. Faire beaucoup de lectures pour mieux écrire. Un professeur de langue à ses élèves. كذلك غادي نيفيتيو هذاك الشيء اللي entre parenthèses وغنكتفيو بالجملة الأولية. Faire beaucoup de lectures pour mieux écrire. 3. Réduire les déchets pour préserver l'environnement. Acteurs associatifs aux citoyens. يعني غادي كذلك غادي نيفيتيو هادشي اللي entre parenthèses وغنقولوا جملة réduire les déchets pour préserver l'environnement. D. Arrêter de fumer. Un médecin a un patient. كذلك غادي نيفيتيو هادشي اللي entre parenthèses وغنقولوا جملة arrêter de fumer. إلى هنا غنكونوا كملنا جميع الأسئلة ديالنا، tous les questions اللي عندنا. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas avant de quitter la vidéo de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. À la prochaine vidéo.